اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات اعلى 10 نيتشات اسبوعيه. في سلسله الحلقات دي بنتكلم على اعلى 10 نيتشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه، وزي ما تعودنا كل اسبوع هننزل 5 نيشات ترند بتوع الاسبوع وخمس نيشات ايفر جرين تقدر تصمم عليهم طول السنه. حلقه النهارده بتاريخ 17 نوفمبر 2021، فاتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة لك هنا في القناة، أنا بعمل فيديوهات وكورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في الطباعة عند الطلب والتسويق الإلكتروني. فلو أنت مهتم بواحد من الموضوعين دول ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. طبعا زي ما انتم عارفين ان حلقه النهارده هتكون الحلقه رقم 34 في سلسله حلقات اعلى 10 نيشات اسبوعيه. مع ذلك هقول نفس اللي بقوله كل مره، انا عليا اعمل ريسيرش على النيشات والترندات اللي عليها منافسه قليله واللي انت ممكن تحقق منها ارباح، وانت عليك تعمل ريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك، وبعد كده تبتدي تصميم. وقبل ما ابدا فيديو النهارده حابب اقول لك ان احنا خلاص دخلنا في ذروه المناسبات او في ذروه الفتره الزمنيه اللي في اخر السنه، اللي يبقى فيها مناسبات وعروض كتيره جدا جدا، وكمان المبيعات بتزيد، العروض بتزيد، انخفاض الاسعار بيزيد، وكمان بيزيد معاها خطوره اغلاق الحسابات بتاعتك. فعلشان كده حاول انت في الفتره ديت زي ما انت بتزود شغلك وبتزود مجهودك وبترفع تصاميم اكتر وبترفع تصاميم في مجالات اكتر، حاول ان انت تاخد بالك بشكل كبير جدا جدا من حسابك علشان ما تعرضش نفسك لاغلاق الحساب او للسسبنشن بشكل غير مباشر، وساعتها مش هتعرف تعمل حاجه. وان شاء الله الفتره دي هتعدي على خير بزياده رزق وزياده مبيعات للجميع. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا نبدا الفيديو. اول نيش معانا النهارده وهو I put the dying in the studying. ده طبعا ترند نيش بتاع الاسبوع دوت، وزي ما انت شايف كلمه dying مكونه من 5 حروف، نفس ال5 حروف اللي في كلمه studying اخر 5 حروف. فدوت اسلوب يعني اسلوب فاني او اسلوب يضحك شويه، ان هو من كتر ما هو بيدرس او من كتر ما هو بيموت نفسه في المذاكره، فهو كانه حط الكلمه في المذاكره في كلمه مذاكره دي، زي ما تقول لي كده لما تقول واحد ايه المذاكره بتقول لك يا بابا، فحاجه زي كده يعني. فده هي دي اللي I put the dying in the studying. ده فاني نيش. طبعا كل اللي انت محتاج تعمله elements او عناصر عن المذاكره، كتب بقى، ورق، الحاجات دي كلها، وتقوم حاطط I put the dying in the studying في تكست بشكل كويس وخط شكله كويس مع مراعاه الالوان على الخلفيات اللي انت هتحط عليها التصميم بتاعك. التصميم ده سهل، هيبقى سهل جدا وبسيط انك ترانك فيه اول صفحه، لان اساسا النيش كله معلهوش ال 34 ريزلت. النيش التاني معانا الاسبوع ده وهو Just Another Maniac Monday. ده طبعا ترند النيشز برضو الاسبوع دوت، والغرض من النيش ان انت بتمثل الماندي او يوم الاثنين على انه مجنون او مانياك لدرجه ان هو بقى فيه خطوره على الناس كنوع من انواع الضحك او الهزار يعني. طب ليه بيعمل حاجه زي كده؟ لان يوم الاثنين في امريكا وفي اوروبا هو بدايه الاسبوع، ان هم عندهم سبت وحد اجازه. هنا عندنا في مصر جمعه وسبت، او جمعه في بعض المصالح بس بيوم واحد، فبيبقى اول يوم او اليوم اللي بعد يوم الاجازه او العطله الاسبوعيه بيبقى دايما صعب على الناس، بقى بيبقى لسه نايم، لسه يعني ما اتعودش لسه على الشغل ونايم متاخر مثلا من العطله او كده، فبيبقى اول يوم بيبقى يوم صعب. فدوت كتمثيل يعني، او كان انت تحط السيتويشن او الموقف ان انت بقى جاي من اجازه ورايح الشغل، بيبقى صعب على الكل. مينياك طبعا ديت معناها مجنون، بس مجنون لدرجه ان فيه خطوره جسديه على الناس. دوت الغرض من النيش او القصد من النيش. طبعا تصميم نيش زي دوت تقدر تصمم عليه بسهوله جدا. حاول انت بس تيجي بفكره كويسه ان انت تمثل يوم الاثنين بان هو كريزي او مجنون يعني، بحيث ان انت تخلي النيش او التصميم بتاعك جذاب وتقدر يعني تلفت الانتباه بسهوله. طبعا ممكن تعمله تكست بيز ديزاين، ما تحطش فيه اي elements او عناصر، عادي جدا ما فيش فيها مشاكل، بس كل ما انت تحط حاجه فعلا تبقى شكلها ملفت للانتباه كل ما فرصتك في البيع هتعلى. النيش الثالث معانا الاسبوع ده وهو دوجز ان ويجز، وبرده ده الترند معانا. الغرض من النيش كله ان انت تجيب صوره كلب ولابس ويج او شعر مستعار او باروكه، بس هو ده الغرض من النيش، وتحطها بشكل اساسي على الصور او على المنتجات اللي بتاخد صوره بس، زي الستيكر او البوستر، تابستري، اي حاجه بس تحط عليها الصوره او بتظهر عليها الصوره بس، مش محتاج تكتب اي حاجه على التصميم بتاعك ولا على النيش دوت خالص. هنعمل او نوصل لمستوى التصميم ده ازاي؟ طبعا واحد زي دوت ممكن يكون اساسا هو مصمم محترف فبيعمل التصاميم ديت بالشكل اللي انت شايفه دوت، بس انت ممكن تعمل حاجه زي كده، او لو انت عندك اكسس او عندك مشترك على اي موقع من المواقع اللي بتوفر لك صوره كلاب وبعد كده توفر لك صوره ويجز او اللي هي
مشتركه يعني، وتركبهم الاثنين على بعض على اي برنامج تصميم برضه هيبقى شكلها كويس، وتقدر ترفعها على نيش زي دوت. ابعد طبعا عن انك تكتب دوجز اند ويجز او دوجز اند ويجز بالمنظر دوت، لانها ملهاش علاقه بالنيش خالص. النيش الرابع معانا وهو بروكلي از اوسم، ودوت طبعا نيش ترند الاسبوع اللي احنا فيه برضه، عليه 91 ريزلت. فطبعا دي فرصه كويسه انك تيجي تشتغل على نيش زي البروكلي، لانه ترند وفي نفس الوقت ايفر جرين نيش، الاثنين مع بعض. طيب الغرض من النيش ان تطلع البروكلي بشكل مميز، ان انت تقول الحاجات اللي هو يعني ليه هو كويس او ليه هو اوسم. يعني طبعا البروكلي اللي معروف ده نوع من انواع الخضروات، واللي فيها معادن ودهون طبيعيه وفيتامينز كتير جدا، واللي بياكلوه حتى بيحاولوا ياكلوه الاطفال بشكل كبير لانه مفيد جدا جدا لصحتهم. طبعا نيش زي دوت هيبقى برضه ممكن يدخل فيه الفيجنز او الناس النباتيين. هتلاقي فيه تفرعات كتيره جدا جدا، وكمان له اكتر من نيش جوه النيش ده. يعني لو انت جيت بصيت مثلا دوت اسم النيش الاساسي بروكلي از اوسم، هتلاقي فيه هنا بروكلي از ماي سبيريت فيجيتابل، هتلاقي بروكوهوليك، هتلاقي في عندك كاوتش براكيولا زي كاوتش دراكيولا. يعني هتلاقي فيه نيشات كتيره جدا جدا لها علاقه بالبروكلي از اوسم او بالبروكلي. المهم انك تعمل حاجه تعرف تبين فيها ازاي البروكلي اوسم، او حتى ان انت تبينه بشكل كويس للناس اللي بتحب البروكلي او تحب تاكل البروكلي. النيش الخامس معانا النهارده وهو This Awesome Gamer is the best of all. طبعا دوت نيش ترند وبيتكلم عن الجيمر وعليه 322 ريزلت، فطبعا دي فرصه كويسه جدا ليك انك تيجي تستثمر وقتك في نيش زي دوت. النيش دوت كل اللي انت محتاجه انك تجيب عناصر او elements لها علاقه بالجيمنج. هتجيب الجويستيك او الكونسول اللي هو دراع بلاي ستيشن، والهيدسيت او مثلا جيم بوي او مثلا كيبورد والماوس بس. وانت بتستعمل الحاجات دي كلها تشيل اي حاجه لها علاقه بالبراند اللي انت مستعمله. يعني دوت دراع اكس بوكس، والراجل حاطط مثلا الاليمنت دوت، وحاطط برده هو البراند بتاعت الاكس بوكس. طبعا دوت ممكن يعرضه لمساءله قانونيه، وممكن يعرض حسابه للاغلاق طبعا، وده غلط كبير جدا، وهو ممكن ما يكونش واخد باله. حاجه زي برده مثلا حاجه زي كده مثلا الاكس والاو والمثلث والمربع ده على البلاي ستيشن. فحاول ان انت برده تشيل العلامه بتاعت الاكس والاو، ديت ممكن تكون عليها كوبي رايت الصوره نفسها بتاعت المربع والمثلث. مثلا صوره زي ديت اللي هي الجويستيك اللي ما فيش اي ملاوح باينه عليها، حاجه زي كده مفيش اي ملاوح باينه على الجويستيك دوت، بيبقى ما فيش فيها مشاكل، لان في شركات كتيره جدا بتصنع الجويستيكس ديت من غير ما يكون هي براند عالمي يعني. طبعا بالاضافه للجيم بوي حاجه زي كده، او الاتاري القديمه خالص، الحاجات دي برضو تعتبر من الجيمنج، واللي ناس كتير ما زالوا لحد دلوقتي بيستعملوها. الخمس نيشات اللي جايين ان شاء الله هيكونوا ايفر جرين نيش، فخد بالك. النيش السادس معانا الاسبوع ده هو Just a Girl Who Loves Panda. طبعا evergreen نيش، واحنا اتكلمنا قبل كده في حلقات سابقه عن نيش Just a Girl Who Loves. وبعد كده بيجي اي حاجه الناس بتحبها جدا وفعلا بتشتري التصاميم او المنتجات اللي عليها الحاجه ديت. يعني المره دي عندنا باندا، وناس كتير جدا وبنات كتير بيحبوا البانداز، وبالذات لما تكون صوره كيوت كده عن الباندا، حاجه زي كده مثلا او حاجه زي كده برضو، حاجه زي دي برضو. الحاجات دي كلها بتبقى شكلها كويس والناس بتحبها، سواء كان على تي شيرتس او ستيكرز او نوت بوكس او اي منتج من المنتجات اللي بتبقى قريبه منهم وتكون ديلي يوز، يعني بيستعملوها بشكل دوري. اللي انت محتاجه ان انت تجيب صوره باندا تكون شكلها كيوت، صوره شكلها كيوت، حاجه زي كده او كده، او مثلا زي دي اسمها ريد باندا، الصوره ديت اللي هو الحيوان ده اسمه ريد باندا او كده مثلا، وتقوم حاطط حواليها التكست او الكلام المكتوب اللي هو just a girl who loves panda. طبعا تنقي خط كويس، تلاقي من الالوان مع بعضها وتمشيها مع لون التيشيرتس او لون المنتج اللي هتحط عليه التصميم. النيش السابع معانا الاسبوع ده وهو World Best Dog Trainer، يعني افضل مدرب كلاب في العالم. وطبعا تدريب الكلاب واسع جدا جدا، في تدريب مثلا للحراسه، في تدريب لمساعده الناس، في تدريب ان انت تدرب الكلاب العاديه اللي مع الناس للطاعه، ان هي تبقى مطيعه ما تكسرش الحاجات او ما تجرجرش اصحابها وراها، او حتى ما تعضش الكلاب الثانيه وهي ماشيه في الشارع او تعض حد. فطبعا تدريب الكلاب مهمه كبيره جدا، وفي ناس كتيره بتحب ان هي تشتغل as a dog trainer، سواء كان بارت تايم جوب او فول تايم جوب، يعني كان بدوام جزئي، او ان هي خلاص يبقى ده شغلها ويبقى عندهم مزرعه تربيه كلاب. طبعا نيش زي دوت نيش كويس جدا جدا انك تشتغل عليه، وباكتر من تصميم وباكتر من فكره، لان الاستثمار فيه مش خساره ابدا ابدا. طبعا بما انه ايفر جرين نيش فهيفضل معاك طول السنه. ان المطلوب منك انك تجيب اليمنت او عنصر لصوره شكلها كويس، او element شكله كويس، وتقوم حاطط معاه راجل مثلا كمدرب، وتحط تكتب كلمه World Best Dog Trainer. ابعد كل البعد عن التاج سبام، واكتب عنوان كويس ووصف كويس، وان شاء الله هتبيع عليه.
النيش الثامن معانا الاسبوع ده وهو فيوتشر زوولوجيست. كلمه زوولوجيست جايه من كلمه زوولوجي وهي علم الحيوان، مش عشان مكتوب فيها كلمه زو يعني قاعد في حديقه الحيوان اللي هي زو، لا. ده معناه علم الحيوان، وعلم الحيوان واسع جدا جدا وفي مجالات كتيره زي علم الاحياء اللي هو العلم التشريحي للحيوانات، عندك العلم التصرفي او العلم النفسي للحيوان، كيفيه اللي هي انتشار الاجناس نفسها بتاعت الحيوانات، وايه كل فصيله في منها كام نوع، والحاجات دي كلها بتبقى علم كبير جدا جدا، وفي ناس بتعشق ان هي تتخصص في قسم الزوولوجي. والزوولوجيست ده اللي هو المهتمين بعلم الحيوان. طبعا فيتشر زوولوجيست يعني مهتم بعلم الحيوان او هيشتغل في علم الحيوان مستقبلي. طبعا نيش زي دوت من النيشات الايفر جرين الرائعه اللي ما فيش فيها منافسه تقريبا كتير، لان الناس فعلا مش يعني تقريبا ما تعرفش كلمه زوولوجي يعني ايه، او مش مهتمه بالموضوع قوي، او ما تعرفش تصمم عليه. فلو انت عرفت تيجي تصمم على الموضوع دوت، كل اللي انت محتاجه صور لحيوانات مثلا اللي هي بتبقى موجوده في الغابه، او مثلا لحشرات برضو تبع الزوولوجي، اي كائنات حيه تقدر تعمل منها تصميم كويس وتكتب فيوتشر زوولوجيست عليها وبيكون شكله كويس. صدقني هيمشي في نيش زي دوت وهيكون كويس جدا، والمبيعات عليه ان شاء الله هتكون عاليه. النيش التاسع معانا الاسبوع ده وهو جيولوجيست نو ذير شيست. كلمة جيولوجي أو جيولوجيست اللي هو علم الأرض أو علم الجيولوجيا، طبعا دوت علماء الجيولوجيا نو ذير تشيست. الشيست دوت نوع من أنواع المعادن اللي بيبقى موجود في الصخور، وده طبعا بما إنهم جيولوجيا ومهتمين بعلم الأرض فتلاعبنا بالألفاظ شوية في كلمة شيست بحيث إن هي تلائم النيش ويكون شكلها حلو أو فاني على نيش زي دوت. طبعا نيش زي ده كل اللي انت محتاجه تكست بيس ديزاين، مفيش فيها اي مشاكل. لو جبت صوره لمعدن الشيست نفسها حاجه زي كده بالابيض واسود برده مش محتاج انك تجيب صوره دقيقه يعني، وحطيتها على التصميم بتاعك برضو مفيش فيها اي مشاكل. ممكن بقى تتلاعب بالتكست نفسه زي اللي انت شايفه دوت، واحد متلاعب بالتكست بالوان وخطوط او مثلا ترتيبات مختلفه بحيث ان يكون شكلها كويس. ده كله بيبقى شكله كويس برضو في نيش زي دوت. تكست ديزاين حطيت مثلا اللي هي الفاس بتاع الصخور اللي بيكسروا بيه الصخور برضو مفيش فيها مشاكل. اي كريستالز اي حاجه بقى لها علاقه بعلم الجيولوجيا هتكون برضو مطلوبه ومفيش فيها اي مشاكل. النيش العاشر والاخير معانا النهارده وهو اوتو كروس. الاوتو كروس دي منافسه بين السيارات الرياضيه وبين سائقينها بيقيسوا بيها خبرتهم في السواقه ومدى قوتهم في سواقه العربيات. يعني بيكون ميدان او حلبه بيكون فيها طريق طبعا مرصوف يكون شكله كويس كده، او مثلا زجزاج على حسب نوع الحلبه يعني، ويبقى فيها حواجز زي الاقماع اللي موجوده او اقماع المرور اللي موجوده ديت. المهم الغرض من الاوتو كروس ان هو يعدي من النقطه الف للنقطه باء من غير ما يوقع الحواجز وفي اقل وقت ممكن، والفايز طبعا هو اللي بيحقق الشروط دي. طبعا نيش زي دوت في ناس كتيره جدا بتحب ان هي تشارك في الاوتو كروس بسياراتهم او بسيارات هم معدلينها، بس حاول ان انت لما تيجي تشتغل على نيش زي دوت ما تجيبش اي براندات سيارات لان كلها كوبي رايت. ما تجيبش اي حاجه فيها براند او البراندات اللي بتشرف على الموضوع دوت برده ما تجيبهاش، بس حاول ان تكتب يعني تعبر عن شغف الناس في ان هم بيحبوا يعملوا الرياضه دي او السبورتس دوت اللي هو الاوتو كروس. في ناس عندها شغف كبير جدا تجاه العربيات الرياضيه والسباق والحاجات دي، فحاول ان انت تعبر عن شغفهم لان تيجي تعمل ريسيرش بتاعك هنا على نيش دوت وتطلع افضل فكره ممكنه، سواء كان تكست بيز ديزاين او حتى لو كان في elements. المهم ان اللي يقراها او اي حد عنده شغف في الموضوع ده يقراها فعلا يفهم النيش ويحب يشتري التصميم بتاعك. وبكده خلصنا كل نيشات الاسبوع دوت. هسيب لك كل النيشات اللي اتكلمنا عليها في حلقه النهارده هنا بحيث ان انت تاخد سكرين شوت او تسجلها عندك وتشتغل عليها طول الاسبوع. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان ده فعلا بيدعمني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت، اقتراح حتى للحلقات اللي جايه، سيبها لي تحت في الكومنتس او تواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق، اشوفكم على خير.